اكو فنان ممكن لما يبدي رايه بشيء معين يفقد جزء من جمهوره، على سبيل المثال لما يقول اني احب فلان شخصية سياسية او دينية ليش؟ او كذا او جهة هو يعبر سياسية. عن رايه، ليش يفقد جزء من جمهوره؟ لا، الغلط بالجمهور مو بيه. طيب. ليش؟ ممكن اكو فنان اذا قال اني برشلوني واللي يتابعوه هو حر. جماعة الريال راح خاله ياسر. يفقد جزء من جمهوره. لا، هو حر. لا لا، هو حر، يحب برشلونه، يحب الريال، هو حر. أنا قلت أحب أبو هاشم مقتدى الصدر، السيد مقتدى الصدر، وأقولها مرة ثانية، أنا أحب هذا الرجل وقدره واحترمه، أحبه في الله. طبعا أحبه وقدره واحترمه، إنسان متوازن، إنسان خلوق. فعلا. يحب بلده، يخاف على شعبه، يخاف على بلده، متوازن جدا بتصرفاته، حكيم. أنا جدا أحبه. خلي يزعلون مني، ليش؟ منو يزعل؟ لا، المفروض ما يزعلون، كل من ورأيه، ما يزعلون. على كل واحد يقول يحب شخصية معينة، المفروض ما يزعلون. ليش دا يزعلون؟ يعني افقد جمهوري اللي انا اقول احب مثلا ابو هاشم فلان شخصية. السيد فلان شخصية؟ لا، هم الغلطانين، هاي مشكلتهم هم.